بسم الله الرحمن الرحيم. اخوكم مروان البرنس، باش نقول كلمتين. انا توا فهمت ولا انا على الفزع الطير خاطر فديت. تو الشعب لازم يقوم، تو انا العباد الكل نقول لكم راكم تحركوا، لازمكم تحركوا، راهو الفايدة يزيهم الخوف، يزيهم من الجبن. توا سيد وزير الداخلية اعلن اللي راهي الورقة اللي جاتهم من ال CIA وكالة المخابرات الامريكانيه العالمية جابتهم، قالت لهم راهو اللي راهو سي العريض حكومة النهضة كاملة على بالها اللي سي احمد البرامي رحمه الله عليه باش يتوفى، على بالهم بيه قبل ب 11 يوم وجاهم التحذير وما عملوا حتى شيء. معنى ناهيك اللي راهي حكومة النهضة حكومة سفك دماء وحكومة قتل، وتوا لا فايده بحكومة مجرمه. ما عندها لا شرعية لا شيء، وهذه اخرة الشرعية اللي حكيوا عليها، فهمت؟ هذه اخرة الشرعية وين وصلتنا، معناها وصلتنا فهمت ولا المؤامرات اللي حكومة مؤامرات. ولهذا برسمكم يا خويا فهمتوا العباد الكل نقوموا لهم النهضة هذه ونقضيوا عليها ونطردوهم من البلاد، لازم نطردوهم من البلاد خاطر لا فايده. primo secundo ثم حاجة اهم. بالطبيعة سي حسين العباسي ماشي باش يعمل، باش يتكلم، باش يقول، باش يتكلم على الاضراب. احنا نحبوا الاضراب نتاع جمعه جمعتين يخلي البلاد تتقصف. اذا كانوا هما يحبوا هكا، هما اللي يحبوا هكا، ما يحبوش البلاد ريضه. على العموم انا نقول اي راوي، اي انسان يحب تونس، واي انسان تونسي بطاقته مكتوب فيه النجم والهلال العلم التونسي، يلزموا ياخذ كلام كان الاتحاد، خاطر الاتحاد هو المنظمة الشغيله، هي المنظمة اللي تخاف على تونس وتخاف على المواطنين. ولهذا اي كلمة باش نقولها حسين العباسي ولا غيره من الناطقين الرسميين، واي déclaration لازم العباد الكل تاخذ قرار ونعملوا الاضراب كامل وشامل، ما نحب حتى حد يرجع. باش ناهيك اللي منظمة كهذه النهضة حابة تعمل فهمت ولا كما نقولوا منظمة معناها اتحاد موازي. ولهذا يزي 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 يزيهم الجبن يا توانسة، يزيهم الخوف، يزيهم معناها مش تنطخوني، يزي ولا فايده حكومة مجرمه الى متى مش تقعد هكا؟ اش تحبوا اكثر من هكايا؟ اش مازال اكثر من هكايا؟ مش تفيقوا على رواحكم، مش تفيقوا على رواحكم، خرجوا النهضة، يلزم النهضة تخرج. هذا اش قلت؟ النهضة لازم تخرج، يزي ويزيهم الخوف، ما عادش حكومة مجرمه. اذا كان انت راك ما تحسش بغيرك، راك غدوه حي تدور عليك انت. الحكومة هذه ما ترباش، قتلت الجنود وقتلت المرحوم نجد رحمه الله عليه، وقتلت خونا فهمتوا ولا سي شكري بالعيد، وهو توا فهمتوا خونا سي احمد البراهمي، ومازال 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 ومازال، والنهضه مش حابة تخرج. ولهذا يلزم نخرجوها النهضة بالتي احسن، ما خرجت بالتي هي احسن ثم برشا طرق. الله غالب على مراد الله، ما عندنا ما نعملوا، معناها وقفه الزنقة بالهرب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخوكم مروان البرنس.